Ça y est ماشي مشكل. السلام عليكم، bonsoir حبايب الزول. Bon les soldes و les lives، قلت لكم هذا العام ما غاديش نحبس. جبت لكم affaire تاني واحدة اخرى vrai شابه، les robes خفاف والسومه غير حير حير حي، واحدة صباح واحدة عشيه، تلبسي واحدة صباح واحدة عشيه. هذه تلبس من 10 16، قد تلبس normal des jeunes filles كاع من 12 وطلع، ماشي من 10، من 12 وطلع تلبسها à l'aise، ولا les dames وديري لها un collant. نقصوا شوية حس، نقصوا شوية حس. ولا les dames وديري لها un collant، ça y est تقدي تلبسيها في دارك كليكات وديري un collant معاها. C'est bon، prix bizarre، prix bizarre. هادي غادي نديروها لك ب 45000 وكي تدي زوج 80000. Ça y est، السومه direct نبدا لكم بها parce que هاد العام غير les affaires عند بوتيك ابراهيم. شوف اللي باغي تبدل حانوتنا، يا مريضه يا باغي تغلي على روحها يا راهي تلفت لها زوج صوالح، parce que الاسعار اللي رانا نديروهم لكم و les affaires اللي رانا نجيبوهم لكم ما تلقيهمش partout. هادي 45000 تدي زوج ب 80000. بسم الله ما شاء الله. بارطاجونا ال live، نستحقوا تبارطاجونا ال live خوتي، نستحقوا من عندكم غير تبارطاجونا ال live. هادي تاع 45000 تاع البارح عاودت دخلت، راهي عاودت كاينه 45000. C'est des robes تاع les dames femmes، دير 45000 زوج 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 ب 80000. 45000 زوج ب 80000. الحمد لله كان عليها اقبال كبير، جاو les clients ما شاء الله. هذه اللي لقيتوها كملت تاع 75000 تدي زوج 140، عاودت توفرت 75 زوج ب 140، عاودت توفرت. Bon البارح قلت لكم باللي انايا les robes ابراهيم ما نظمتها ليش هذه هنا ال mannequin. Les robes ال oversize هادو les robes ما درتليش كاع les mannequins. صح معليش معليش، خلي خلي معليش. هادو les robes oversize، les dames اللي يبغوا les robes larges جايين عراض وشابين وكتان climatiseur. راكم تعرفوا خوكم شي يجيب لكم ال qualité غير top. هذا في ال fibrant européen شابه بزاف، هذا plutôt هذا في ال fibrant européen شابه بالبزاف، جاية oversize. راك تشوف كي مخدومة، جاية واعرة نيشان، جاية خطيرة danger. هذه تاني باردة وجايين عراض خوتي، عراض عراض يلبسوها les dames grande taille ويلبسوها ال petite taille. Ça y est طلعونا ال live، غادي نديرو لكم موديلات ب 100000 وغادي نديرو لكم موديلات ب 130000، وكاين موديل واحد الغالي كاع هذا هو يدير 150، بصح واعر شباب. هذا تقدي ديريه كاع روبا تاع خرجه parce que جاي عريض وال manche طويل. عندك وين عندك شابه بزاف. هادو راهم يبيعوهم des robes تاع خرجه، راهم يبيعوهم حتى ل 190 200 في الحوانيت. حنايا جبناها لك ب 150 الف في ال oversize، في العريضة وفي الشابه. كاين تاع 100000 بابيون، راهي بحر بحر les modèles تاع 100000 و70 و60 و80. طلع على اختي ال rideau ابراهيم. لا لا ماشي مشكل كاع، مرحبا بك ابراهيم. بيجاما تاع النفاس، ايه عطيني واه دخلت دخلت ام ادم. جيب لي تشوف بيجاما تاع النفاس صاحبي، حطها لي من تما باش فوت. جيب لي كاع الموديلات حبه حبه، 3 pièces 3 pièces، جيب لي حبه حبه. صاي حبس حبس ولا deux pièces، جيب لي حبه حبه. كاميرامان قضب لي تشو التليفون اروح. موديلات top خوتي، قعدوا معنا في ال live. نونو انت تقول لا هذيك تاع 200 mille، انا ما قلت السومه، لا لا انا ما قلت السومه، ما قلت السومه، ما قلت السومه هذيك تاع البارح، وقلت لهم كاع السومه. طلع لنا اروح كاميرامان، طلعوا لنا ال live خوتي. اعطيني تشو القبايليه، القبايليه تاع 50 mille وتاع الصغار. ابراهيم قبايليه حليتها ولا مازال؟ هيا جيب لي تشو القبايليه وتاع النفاس، هذه واعرة. عطيني تشو نوريها لكم. شد لي تشو التليفون، شد لي تشو صاحبي. واه واه كان عندنا problème فيها الرحمن، على بالي على بالي. قالت لي على اللقطة تاع الساعة تاع 200 200 هذه cliente تاعنا sûr ماشي مشكل كاع. شحال فوتتها لها؟ 22. ارواحي ردوا لك 20 mille تاعك اختي، ارواحي ردوا لك 20 mille. واه ارواحي بصح logiciel كان 20. لا 22 خرجت لها قلبه. ماشي مشكل ارواحي اختي، ماشي مشكل كاع، ماشي مشكل كاع، ما بيناتناش. هذا حانوتك اختي، مرحبا بك. رونا كل يوم ندير لك live. ارواحي تشوف منه، ارواحي تشوف منه، نوروا لهم. هذه 45 mille ديريها cadeau، دسيها لبنتك. غدوه ان شاء الله تحماد، صحاب ال BEM، صحاب ال sixième، تلبس normal. ارواحي دسيها. 45 000، تدي زوج 80 000. موديل top، موديل تاعها كاع شابين. عندك كي داير، باطل زائد باطل يساوي باطل. les modèles كاع top. هاي la balle، الله يبارك، خيشه كاع هي 300 حبه فيها ولا 250 ولا فيها les motifs كاع شابين، بسم الله ما شاء الله. هادي عطيني تشوف القبايليه تاع الكبار وتاع الصغار في زوج. هادي 45، زوج 80. فيها les motifs بحر، ما عادش قاد نحل لكم كاع الرشمات. هادي في ال qualité واحدة اخرى، عطيني كاع les couleurs. هادي في ال qualité واحدة اخرى. هادي جاية l'écran، هادي جاية قدي تلبسيها بيجاما في دارك، ديري لها الكولون تلبسيها بيجاما. دير 55 000، زوج ب 100 000. عندك كي داير، عندك هاي tissu élastique، tissu élastique، tissu يتكسل، واعرة نيشه. عندك motif تشباب فيها تاني بحر تاع عندك هذا كي داير، عندك هذه ال rose décolleté الشاب، 55 000، تدي زوج ب 100 000. يا ودي هاد العام وحده صباح وحده حشيه، والله الا قلشت خواتاتي وغير بالصرف، بالصرف هاد الصيف بالصرف. عندك هذيك الشابه، عندك هاي ال tissu رطب حنين والاستيك. عندك الشابة 55 000، تدي زوج ب 100 000. عندك هذا ال motif تاني شباب، عندك هذا ال motif تاني شباب، عندك هذا تاني شباب، عندك هذا تاني تاع اللاستيك شباب. يا ما كان ما دخلتهمش كاع ابراهيم. فيها les motifs، فيها les motifs خوتي، فيها les motifs بحر. هذه 55، زوج 100 000، والاخرى 45، زوج. عندك هذا ال grenat تاني الشاب، راك تشوف كي مخدومة من تحت وكاع جاي مقلنته منهم. تلبسيها قلت لك مع كومون في الدار تولي لك بيجاما، تلبسيها وحدها. وهذوك les jeunes filles تاع 14 16 تاني تجيهم. عطيني تشوف القبايليه، قبايليه 50,000. القبايليه بديت فيها بشحال يا 50 000. قلت لكم عند ابراهيم تشرو باقل اسعار. ها يلا 50 000، 50 000 بالصرف، بالصرف خوتي، بالصرف، بالصرف. وشاه الحاجة الشابه، شاه هذه القبايليه، شاه حاجة الشابة تاعها، شاه درت لكم. عندك motif شباب، راكي قادبتها. عندك الشابة ب 50 000. الحاجة الشابه، شاه عطيني تاع الصغار تشو، عطيني تشو تاع الاطفال. تلبسي. تلبسي انتي وبنتك كيف كيف. ثاني حبه تاع صغار يا درا عندكي هي العمر هادي بالديكولتي والزنود يبانو وتجري وبيضه وزرقاء ومسراره. هاك صاحبي، هاك هادي شحال غادي نديروها لهم؟ ب 40 000، وكي تدي زوج 70,000، 35 000، 35,000. هي روحي دوري وهران دوري الا لقيتي هاد الاسعار. كشبه. المهم دعي لي وصاي، كي تشري دعي لي، دعي لي معاك، parce que قلت لكم هاد العام هبلت لها في السومه، هبلت لها، هبلت لها في السومه. دق دقني وارواحي تشري، ارواحي دق ديك direct. موديلات من 4 سنين حتى 12 عام. ثاني بيجامه تاع الفاس كي نكملوا les robes. اروح تشوف معايا صاحبي هادي. نكمل les robes. هادي واه، هادي اللي كتحوس عليها عاودت دخلت. تاع 45 تاني. هادي اللي كتحوس عليها ب les couleurs كاع عاودت دخلت. تاع 45. وهادي اللي كتحوس عليها les couleurs كاع عاودت دخلت. هادي تاع 45، زوج ب 80. دبزه عليها اليوم، الله يبارك. جاب. ما شاء الله، والله الا بعنا منها خير وبركه. اروح يعطيني تشو les robes تاع 100 000. بدا لي بتاع 100 000، بدا لي بتاع النفاس بدا. خوتي بارطاجوا les lives، هاي نستحق les lives تاعي يتبارطاجوا. راكم 180، قليله قليله 180. هذه السلعة وهذه الاسعار وتجيبوا لي 180. ثاني بدا لي بال trois. اروح تشوف قدام، اروح تشوف من اللي عاونه جات يتعاون فيك. هذا trois pièces. امينه ام ادم اللي راكي تسقسي على تاع النفاس، راني جبت لك موديلات جدد، demi-manches وبالكيمونو تاعه manches longues بال dentelle، قفالي جينيكا غني عن التعريف. الاسعار تاعها قل من 300 000. ما قدش نعطيك السعر نيشان باش ما نكاويش الناس، بصح قل من 300 000. يعني نقول لك قل من 300,000، قل غاية من 300,000. صاي تعطينا 300 000 ونعطوك غاية الصرف. صاي اختي، هي هاكي باش ما نقتلوش الموديل كما قال لا. هاكي البيضة اللي عندها شير زرقاء واللي عندها شير، هذه تجي fille garçon mix. لهذيك اللي مازال ما عرفتش تجي تشري الابيض. هذه ال rose fillettes. شوف، الله يرزق كاع خواتاتي بالدريه الصالحه، الله يرزق كاع خواتاتي بالدريه الصالحه، قولوا امين. ويا درا ال grenat شباب، راكم تشوفوا les détails تاعها ب les boutons dentelle. المهم واعر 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 نيشان. فيه 8 موديلات 3 pièces و6 موديلات 2 pièces. هذا تاني ال rose. في الفيات، فيه الدونتيل هنا، الدونتيل في les manches، جاي demi-manches، فيه كل شيء. كمل قرايته من L حتى ل 2 XL. زيد الموف هاي بان caméraman، بارطاجونا ال live خوتي. كل يوم، كل يوم live، كل يوم سلعه جديده. قلت لك يوميا ندخل 15 20 موديل في الحانوت يوميا، بسم الله ما شاء الله. ومازال راني جايكم اللانجري، مازال صحاب البيجاما وال nuisette والكيمونو. إيه اللانجري غادي نقلع فيها تقليعه، بسم الله ما شاء الله. يحمى غير الحال ونبدا نقلش خواتاتي، يحمى غير شوية الحال ونبدا نقلش في خواتاتي. يا درا هذا تاع الدونتيل شباب، هذا c'est un vert d'eau شباب بزاف، قل من 300 mille، L XL 2 XL، سلعه اسطنبول تركيا خويا، والسعر راكم تعرفوه كي داير. عطيني هذا deux pièces، deux pièces فيها كيمونو و chemise de nuit تاعها demi-manches، ويبدا من M حتى ال XL. عطيني تشوف صاحبي، يا درا les couleurs خوتي. هذا c'est un gris taupe ريح لل marron، بسم الله ما شاء الله. صلوا على الحبيب حبابنا، صلوا على النبي، صلوا على المصطفى. ال live ينقطع عنا هكا. هذا الازرق ثاني شباب بزاف. max de partage خوتي صحاب النفاس، كنت ما promis لكم صحاب la grossesse. هذا ثاني شباب، فيه بابيون هنايا شباب بزاف. عطيني تشير، هادو موديلات كاع nouveaux، كاع جدد، كاع جدد. هيا بدا لي تشي تاع 100 حبيبي، بدا لي الروبات العراض. خوتي قعدوا في ال live، غادي نوريكم هاد les robes في العراض. ارواحي مرحبا بك اختي، بارطاجو خوتي. هذا شحال؟ عطية تشو من هنا، لا تعطيها ولا تعطيني انت على بالك تاع 100 غرام. هادو العراض يجوا عراض ماشي بدعيات normal. هادي اللي تجي عريضة تشو قد عرض في ال oversize 100,000 100,000. موديل الاول ب les couleurs تاوعه. وحده قالت لي البارح في ال commentaire: لا خويا ملي تسمح لنا في البدعيات تاع 100,000 و90000 و80000. هي قلت لها غادي نجيب لك بدعية عريضة في ال oversize و100,000، ماشي بدعية normal، في العريض في ال oversize و100,000. عطيني زيد صاحي، روح جيب لها زوج، عطيها غير بالواحد خويا، هذا تعطيها بالزوج. هذا ثاني قفله شباب وعريض 100,000 100,000. زيد 100,000 100,000. زيد هذا موديل واحد اخر كيما الاول، جاي بصح ورده تاع واحدة اخرى، جاي ثاني عريضة فيها هنا قفالي وتجي عريضة 100,000 100,000. زيد 100,000. كاين les robes oversize كاين. زيد عندك قد عرض خويا 100,000. زيد عندك هذيك الشابة ثاني عريضة في تشوف كي مخدومة midi شابه بزاف، عريضة خوتي، عريضة ماشي ضيقه 100,000. حتى هادو بعنا كيفهم راهم عندنا من 90,000، بصح ماشي كيما هكا عرض. هادي عريضة تجي كي الروبا كي اللباس. بارطاجونا ال live حبايب، غدوه الاربعاء وكل يوم solde، كل يوم جديد، كل يوم les affaires. يدخل دروك لل live يعاود يتفرج ال live، parce que درنا لكم بدعية اوروبا ب 40,000 شابه بزاف، ب 50,000. يا درا هذيك الشابة العريضة، يا درا هذيك الشابة 100,000. زيد حبيبي، يا درا هذه 100,000. قعد تما ابراهيم، قعد تما بتزيدنا الاخرين. هيا زيد السلعة الاخرى. مملي دوك على عليناهم، ارواح منا، ارواح منا. روح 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 حل السلعة واش بيوريها لكم. ولا تزاد صامي عطينيتش. غادي نوريكم موديلات دروك واحد اخرين اللي جايين qualité شابه بزاف ثاني. هادو زايدين عليهم شوية، هادي الغالية كاع. عندك عرض قد هادي تتلبسي روبا، تقدي تلبسيها une robe تاع خرجه normal، parce que جاية كي جبلية دير 150,000، تجي كي جبلية، تجي طايحة في les manches. هاي لبسها تجي طايحة في les manches. عندك ال manche وين ترسوها هذه تجي manche trois quarts. عندك وين جاية شابه تقدي ديريها تاع خرجه كاع 150,000 150,000. عطيني تش عندك قد لا قعد لي في تاع 150 ابراهيم. هذه كاع هي خاطش كاين تاع 130. عندك قد عرض خويا. هذه بحال. هادو اللواله اللي منا صح. اعطيني هذه كاع، les couleurs فيها عالميين. عندك قد العرض خير وبركه، تاع عرض خير وبركه، زعما ما كان لا تشكي وصاي في العرض. même tissu شباب بزاف، même les couleurs تاعها، les couleurs d'été جاي شابه، style robe 150 mille. عطيني تشي، عندك عرض قد اخر، بسم الله ما شاء الله، 150 الف. زيدني دروك تاع 130 صاحبي، تاع زوج 250. هذه غير هي فيها طبعات بزاف، فيها طبعات، فيها 4 طبعات. بارطاجونا ال live خوتي، max de partage. هذه قلت لكم كي تجي عندك تجي كي اللباس كي الروبا manches trois quarts، شابه بزاف. يعطيني الاخرين صاحبي، هذه couleur ثاني شابه، شابه بزاف. هذا العرض ما شاء الله، عرض ما شاء الله، تلبسي وتتبردي، des robes climatisées direct. والعرض عريض، راني عارف شنو نقول لكم، عريضه. وكاين واحدة اخرى غادي تفوت 130، صبرتش. عندك عرض قدار الله يبارك، شابه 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 بزاف. صافيك مهوج بزاف الكاميرا، مانيش نحكم على الوجه. هادي تاني عريضه، عندك قد عرض، عرض تاني ما شاء الله، دير 130 كي تدي زوج 250. عطيني فيها تاني بحر تاع les motifs، بحر بحر تاع les motifs هاكش 130 زوج 250. عندك قد عرض خويا، العرض غير ما كان لا تشكي، رواية تبردي والعرض ما تهضريش كاع عليه. عندك قد عرض الله يبارك. عندك هذا ال motif ثاني كشباب، فيها الورادي بزاف، فيها الورادي بزاف ثاني. العرض ما نحكيلكش قدام، العرض ما شاء الله. بارطاجوا خوتي حبايب، كل يوم جديد، كل يوم les soldes، كل يوم بضاعة جديدة و style جديد. اليوم live برعاية 40,000، اليوم live برعاية 40,000، وبرعاية ال oversize العراض، وبرعاية ال trois pièces grossesse. صافي اللي تسحقيها تلقيها عند خوك ابراهيم، اللي تسحقيها. ما عليها غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، ومرحبا بكم كاع. ولا ريت تسقسي على الحانوت، عندنا deux magasins، واحد في شوبو وواحد في قنبيطه. السلام عليكم، ليلة سعيده، تهلاو في روحكم.